سلام، اليوم جبت لكم وصفه طاجين زيتون على طريقتي، يجي بزاف بنين. تبعوا معايا الوصفة للاخر. في طنجره عندي شوية زيت شوية سمن. انا الزيتون درته de côté، درت نقعد نبدلو في الماء مع شرائح الليمون. ندير اطراف دجاج تاعي حسب افراد العائلة. عندي بصله مقطعه قطع صغيرة مع زوج سنين الثوم، تحبوا تاشيوها، انا vraiment درت يعني quantité صغيرة. ندير شوية ملح، نخلوه يتقلى، ونديرو شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية قرفه، شوية سكنجبير وشوية كركم. انا ندير لهم نكههم عفوا بالرند وزعترات، تحبوا زيدوا المعدنوس. هنا كاضافه درت مغرفه صغيرة تاع موطارد ونخلوه يتقلى. الزروديه درت شوية برك، خفت ما ناكلوهاش puisque رمضان. ندير الزيتون تاعي نمرق ونخليه يغلي ويتكتك حتى يتجمر لي. نديرو شوية معدنوس. هنا les champignons كنت قليتهم ونضيفهم كاضافه، راح تزيد لكم بنا. نديرو la crème fraîche ونخلوه يغلي شوية ونطفولو، والدجاج كنت حمرته، يجي بزاف بنين. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها.